شوفوا شباب، احنا في محطة الجفنين الحين رايحين الى الجبل الثالث اللي على اليسار. شوفوا هذا الجبل اللي على اليسار، فوق موجود الرادار. رايحين نكون ان شاء الله نوصل هناك عن طريق دريد سعد. الرادار صاير فوق هناك هذاك المكان. طبعا طريق يمر على مزارع، ووقفنا سيارتنا هني لأنها صالون من هني الطريق اوف رود. الحين من هني بنطلع في سيارة ثانية مع الشباب وبنكمل طريقنا لنوصل مكان النزول ان شاء الله. وقفنا سيارتنا تحت، وهذاك الانطلاق راح يكون بهالطريقة. نحن رايحين على فوق، والدرجة راح تبدأ في منطقة ما هناك ان شاء الله. طبعا تماشيتنا اليوم برفقة الأحباء. أبو حمد، هلا بالحبيب. هلا بيك. هلا كابتن. أجين هلا ها وعودة. اي، ومن قطر أبو جاسم. يا سلام، مرة أخرى هذا الشباب. وهناك طبعا الجندي المجهول. الجبل اسمه جبل خونيه، وطول المسار كيلو بوينت 8. ارتفاع نقطة البداية عن سطح البحر 190 متر، وارتفاع نقطة النهاية عن سطح البحر 545 متر، وفارق الارتفاع 355 متر. وهنا أيضا مكتوب عن متوسط المشي العادي 45 دقيقة، المشي السريع متوسط 35 دقيقة، متوسط الهرولة العادية 25 دقيقة، متوسط الركض السريع 18 دقيقة. وإن شاء الله راح نبدأ من هنا رايحين فوق. وهذا شكل المكان من فوق وإحنا نصعد. إذن خلوني بس أوضح لكم نقطة هني، إن المسار مش كله درج من البداية. يعني الحين إحنا نمشي في هذا المسار اللي هو مسار صخري، وبعدين من نوصل هذيك المنطقة هناك، لاحظوا هناك الدرج تبدأ من ذيك المنطقة. فتقريبا نصف المسار مسير عادي، يعني قصدي بدون درج بهذه الطبيعة، وبقية المسار راح يكون بدرج. وفي نقطة أيضا من نوصل قريب الرادار راح أيضا درج تنتهي. احنا في شهر مارس، والجو أيضا لا يزال جو حلو. الساعة حدود الساعة 4 العصر. طبعا المسار أيضا هو مسار لممارسة الرياضة، خصوصا رياضة الصعود الجبلي أو المشي الجبلي. لذلك توقع أنك تحصل مجموعة كبيرة من الشباب رايحين وجايين على هذا المسار. احنا طبعا الحين وصلنا في يعني أقل من نص المرحلة، لكن لا تزال الدرجة بعدها درجة هناك تبدأ إن شاء الله. ففي الطريق بدأ الطريق هنا يصير أكثر حدية في الصعود قبل الوصول إلى الدرج. أيضا هنا بداية الدرج. طبعا الدرج في بدايتها مثل ما تشوفوا متهدمة. هني أيضا متهدمة الدرج مثل ما تشوفوا.
هذا المكان وهذه النقطة بالذات شوية حادة جدا، يعني بعد كل مسار اللي مشيناه جاتنا هذا الدرج شوية أكثر حدية من ذي قبل. المنظر أكثر من رائع، والمسار واضح جدا للجميع، وكل واحد يمشي على حسب سرعته، البعض سريع والبعض بطيء والبعض متوسط السرعة، وكل واحد يرتاح في المكان اللي يرغب فيه، لأن نزال نصعد وهذا الدرج بعدها رايحة فوق مثل ما تشوفوا، والحمد لله لم يبقى إلا القليل، نصعد للأعلى. وهذاك الرادار نور، شوفوا نور الرادار خلاص. حاضرين إن شاء الله، ما شاء الله. هذه الإشراقة الجميلة، وإحنا بعد عندنا صعود بسيط لكن من توصل هالنقطة تجيك هالجمالية، يجيك هالمنظر الحلو من فوق. طبعا هذا المنظر من ذي الجهة، جهة الشرق، أما جهة الغرب فهو منظر الغروب. خلاص بدينا نصل إلى نهاية الدرج في هذه المرحلة، وهذاك الرادار راح نروح له إن شاء الله نوصل عنده. خلي بس أراويكم المنظر من هنا. هذه الأشياء اللي تشوفوها من فوق. انتهت الدرج في هذا المكان، من هنا الطريق راح يكون رملي إلى أن نصل إلى الرادار إن شاء الله، وهي مرحلة أيضا الواحد يرتاح فيها من بعد نهاية الدرج، لأن الطريق في هذا المكان مستوي تقريبا من البداية إلى هذه النقطة 1500 متر، كيلو ونص، وهو تقريبا يعني طول المسار باتجاه واحد. وهذا آخر صعود في مسار درج سعال. نشوف المنظر من هنا كيف شكله، ما شاء الله. أوه. هذا تحت اللي تشوفوه هو المزارع اللي مرينا عليها في البداية بالسيارة قبل لا نوقف سيارتنا تحت، وهي تطل من أعلى منطقة الرادار. هذا المسار اللي جينا منه، هناك انتهت الدرج وجينا نمشي عبر هذا المسار. هذا طبعا أيضا صعب، في ارتفاع أيضا حاد، وخلص هذا مكان الرادار، وإحنا وصلنا تقريبا بحمد الله، باقي خطوات قليلة ونكون قد انهينا المسار بإذن الله تعالى. كفو والله، كفو. نعم كفو. كيف البلاد من فوق؟ بعد موديك أكثر جبل شمس إن شاء الله. جبل شمس عاد موديك مرة ما يحتاج. لا إله إلا الله. تفرق هناك ما ماونتينير، هني ماونتينير. هاي تبع مسقط مان؟ ايوه هذا المسفاه. هذه الداخلية. هاي تبع الداخلية؟ يسار داخلية، هذا مسفاه له. لكن هذه تتبع الحين هذا شارع فاصل بين مسقط، بين الداخلية وبين مسقط. ذيك المنطقة وش اسمها هذه اللي أقصد؟ المسفاه. المسفاه أيوة. تبع مسقط. هذه منطقة الرادار، واحنا ونازلين تحت شوفوا تحت راح تشوفوا المسفاه على اليسار. هذيك المنطقة من هذا الشارع على اليسار تصير محافظة مسقط، ومن هني محافظة الداخلية. المنازل متوزعة في الأسفل، وهذيك المزارع اللي مرينا عليها، وهناك وقفت أنا سيارتي تحت في ذيك المنطقة، وبعدين من هناك هذاك الطريق كله أوف رود، وانتو رايحين إلى أن وصلنا خلف هذا الجبل ووقفنا سيارتنا. ساعات الغروب، وبهذا المنظر الجميل نودعكم لهذا اليوم، على لقاء آخر في فيديو ثاني. أتمنى أني أكون قد وفقت أني راويتكم وشرحت لكم هذا المسار، واللي ما جاء قبل هذا المكان يستفيد ويحاول يزوره قبل الحر. وحياكم الله. يعطيكم العافية. الله يعافيك، الله يعافيك.
اصلا هذا من وين جايبين؟ هذا جايبينه من الوادي طال عمرك. هذا مبين. ايه